تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي قمر الدين وتمر هندي. هدول يعني من أهم وأساس كل الوجبات تاعون رمضان. فرمضان كريم، تعالوا معنا نفرجيكم كيف تسووه صحي ومن مواد يعني طبيعية وطازة وبالأشياء المتوفرة عندكم إن شاء الله. فما تنسوش تشوفوا بقية الشغلات اللي سويناها برمضان، يعني كلها زاكية وممتازة. بنبلش اول اشي بالمشمش. هلا المشمش على اشكال كثيره. هلا مش موسم المشمش الطازه على الشجر يعني. فبنجيب مشمش منشف ما فيه سكر، وهذا كثير مهم لانه ما بدنا احنا السكر مش كويس، بدنا نحط احنا السكر زي ما احنا بدنا. شايفين كيف المشمش بيكون مجفف؟ هذا بتقدر تشتروه من كثير محلات، وبتحطوه وبتنقعوه بمي مغليه لفترة هيك يوم واحد بس عشان نرجعه زي المشمش ما بيكون مش متشتش فيه المية وجاهز عشان نستهلكه. طبعا اذا عندك مشمش طازة ممتاز، استعمل المشمش الطازة، بس احنا ما عندنا هلا. طلعوا كيف هلا بنطلعه. في ناس بيقدروا يشتروا مشمش كمان برضه بيكون معلب. يعني في اكثر من طريقة تسووها، احنا بس نحاول ناخده ما يكون فيه سكر، هذا المهم بالموضوع. فبناخذ المشمش اللي مشمش من مشمشتنا، وبنحط فيه كمان 4 أكواب مي مغلية، وبنحط نص كوب سكر صحي. صراحة أنا بعتبر المشمش فيه كتير سكر، ما بحب أحط سكر، بس في ناس بالعيلة بدون ما نذكر أسماء بيحبوا كتير السكر، فبيحطوا فيه كمان سكر. فمتأكد إنك تدوق المشمش قبل ما تحط قديش السكر اللي بدك تحطه. فيعني بس خذوا هذا بعين الاعتبار. انا بلاقي انه المشمش اذا ماخذه من الشجرة الصح فيه كتير سكر، اصلا ما بحتاج احط فيه سكر. في بعض المشمش ببيعوه بمناطق خاصة هنا ما فيه سكر بالمرة، طبيعيا بحط فيه شوية سكر. فهلا بنمسكه هذا، يا اما بنحطه بالخلاط اليدوي يا بالخلاط العادي. المهم بدنا نفكفك ونخلط كل القطع اللي بالمشمش لحتى يصير متجانس، تقريبا زي شوربة كتير كتير كثيفة. بيست بسموها. بنضلنا نحرك فيه ونتأكد انه كل القطع آه، اختلطت وصارت الكثافة متوحدة. مش عندك قطع وإشي بتاكله وإشي بتمضغه، لا، بدك إياه يكون متجانس بجميع القوام تبعه. هلأ بدنا نسوي أول إشي شرائح زي القمر الدين تبعون الأكل، لأنه ما بصير شي يجي أي رمضان بدون ما الماما تجيب قمر الدين دا تسوي فيه عصير ويكون خالص قبل ما تيجي هي دا تسوي العصير. بدها كل الرقايق ياكلوها الشباب والبنات. فبنحط أول إشي زبدة على صحن، نخليه بس مشان ما يلزق، ونمسك هون كوب من هذا اللي هلا خلطناه. بيكون طبعا شوية لساته مرق ولساته دافي. بنحركه لحتى ايش يفرد حاله على الصحن اللي انتم منقينه. بتقدروا اذا بدكم تستعملوا زي المعلقة او اشي تعملوه، بس كمان برضو المفروض تقدروا تحركوه بايديكم. هيك كتير كتير سهل تخلطوا الصحن. هاي شوف ما احلى بنزل، شوف القوام تبعه كيف متجانس، ما في قطع كبيرة، فيش اشي طالع، وعم بتحرك معنا زي ما احنا بنحتاج مشان نعبي الصحن كله. هلا هذا طبعا الصحن آه، مع انه مبين انه هو مش سميك، شوي اسمك من ما راح يكون بس نخلص، لانه المية راح تروح منه زي ما عارفين. يعني بدنا نجففه. هلا هذا هي اول حركة، وفي اكثر من طريقة للتجفيف. احنا في عنا 3 طرق نقدر نستعملها هون، وفي لسه اكثر مش متوفرة إلنا، بس هلا بحكي لكم عنها. واول وحدة انه بنقدر نمسك هذا الصحن ونحطه بالفرن 70 درجة مئوية 3 4 ساعات، وبتقدر بنشف لحاله. في طريقة تانية بنحطه فوق طنجرة فيها مية وبنخليها شوي شوي تغلي، والبخار تبعه بضرب بالصحن وبنشف لنا اياه شوي شوي. بتقدر تحط شاشية فوقيه وتتركه برا بالشمس. وفي ناس عندهم جهاز مجفف، اير دراير، بيضل يحرك الهواء وبيجفف لك اياه. فاكثر من طريقة تقدروا تشتغلوه. هلا خلينا نحطه على جنب ونمشي. هلا بدنا نسوي القمر الدين تبع الشرب، اللي هو بنضيف عليه المية مع اللي هلا قبل شوي طلعناه وخلطناه. هلا زي ما قلت لكم في ناس بحب يزيد كمان سكر عليه، ما في اشكاليه، بس دوقوا
لو سمحتوا دوقوا مشان تكونوا عارفين 100% الطعم تبعه راح يكون كتير حلو ولا قليل حلو، وإذا العيلة بتحبه كتير حلو ولا مش كتير حلو. يعني كل عيلة إلها طعم غير، حتى كل فرد مرات بيكون له طعم غير. منحركه ما في داعي تستعملوا خلاط هون، لأنه صراحة الخلاط لما عملنا الخلاط كان ممتاز. نرجع للصحن، هيو خلصنا. شوفوا كيف زي قطع رقايق هيك بتطلعوها، ما أحلاها بتقيم لأنه حطينا الزبدة، ما بتلزق ولا إشي. كتير سهل تمسك مقص، ما تستعمل مقص الخياطة، الله يسعدك، بلاش تخربه وتلعن أفطاسه ويصير كله بدبق وتاكل بهدلة من مرتك أمك أختك اللي هو. استعمل مقص للمطبخ أو سكينة أو مشرط اللي بدك إياه، بس ما تفضحونا. فهلأ هون عم نقسمه. مرتي حبت تلفلفه عشان الواحد يقدر ياكله بسهولة ويقدر طوال يزت لك وحدة كاملة بتمك، لأنه إحنا بتذكر كيف بتاخد القمر الدين وبتمط عن أفطاسه لحتى تقدر تاخد لك قطعة. هون هيك شوي شوي بتاخدها بتحطها، ما حدا بنتبه عليك، وبتخلصه تحت عينيهم. هاي شايفين كيف بنلفهم، وهيك مناسب كل لقمة، ما يكون كتير كبير ما يكون كتير صغير. وأنا دقت وحدة والباقي خلص ما بعرف وين طار. العائلة خلصته، هيهم كانوا في 6، احنا في 4 عم باكلوا. وين مين أخذ 2 زيادة؟ بدنا نشوف، للا أطلع لكم إياهم. هلأ نمشي للتمر الهندي. بنستعمل هذا رب التمر الهندي بيست، تمرين بيست أورجانيك، أصله من الهند، بتلاقوه بالمحلات الهندية اللي بتبيع أكل هندي وهيك شغلات. هي شكله زي الدبس كأنه. بعدين نفس المبدأ بتزيدوا السكر زي الاحتياج انتم اللي بتلاقوه بتفضلوه. بعدين بنزيد عليه المية، ونفس المبدأ ما في داعي للخلاط، راح يكون كتير سهل انه يدوب السكر والتمر مع المية، وبتضيفوه يعني طازة وفرش للجميع، ريحته بتفحفح في البيت زي كل رمضان إن شاء الله. إذا حابين يكون أقل مرقته أقل بتقلل المي، إذا بتحبه أكتر بتزيد المي. إحنا حاطينها حسب اللي إحنا بنحبه بعد ما جربنا وشفنا كيف بيطلع معنا. وهلا بتطلع هي العزيمة، بتحطهم. طبعا الله يستر إذا ما خلصوه الأولاد قبل ما تقدموه للضيوف، يعني كل واحد بياخد نصيبه من الأكلة وصحتين يا شباب.